أهلا بكم إلى سياسات داخلية، البرنامج الذي يتابع آخر تطورات الحلبة السياسية في إسرائيل. في هذه الحلقة نستضيف كلا من دكتور جاك نريا العقيد السابق في الاستخبارات العسكرية، ودكتور عنان وهبي مستشار للأمن القومي في إسرائيل. وفي هذه الحلقة سنتحدث عن سياسة رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو الأمنية. يروق لنتنياهو أن يطلق على نفسه اسم سيد الأمن، وهكذا يريد للإسرائيليين أن يتذكروه، لكن على أي أسس بنى هذه السياسة؟ وهل يستحق هذا اللقب؟ نتابع التقرير ونكمل الحوار. היומיים האחרונים חידשנו את המדיניות של חיסול בכירי הטרור. لسنوات عدة كان نتنياهو يصور نفسه على أنه سيد الأمن، الشخص الذي يمكنه الحفاظ على أمن إسرائيل، فاتخذ موقفا متشددا تجاه الفلسطينيين ووضع مخاوف إسرائيل الأمنية على رأس أي حوار يخص عملية السلام. لكن التقارير الأمنية تظهر معطيات تثير التساؤلات. ففي حكم نتنياهو للسنوات العشر الأخيرة قتل ما يزيد على 200 شخص في أحداث أمنية، منهم ما يقارب 70 جنديا، وأصيب أكثر من 1500 مواطن. كانت الذروة عام 2015 عندما قتل فيها 47 إسرائيليا جراء الأحداث الأمنية، وهو عدد القتلى الأكثر في الأحداث الأمنية في السنوات التي ترأس فيها نتنياهو حكومات إسرائيل. كما واهتم نتنياهو خلال سنوات حكمه باتخاذ موقف متشدد تجاه إيران، واصفا إياها على أنها الخطر الذي قد يهدد المجتمع الدولي بتركها تعمل على تطوير الأسلحة النووية، ودعا إلى تشديد العقوبات ضد إيران التي يعتبرها التهديد الأول لإسرائيل، وهذا ما تشهده الساحة الدولية من خلال قرارات ترامب الأخيرة. كما ونجح نتنياهو في كسب دعم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب كأقوى حليف لإسرائيل، متخذا قرارات عدة عززت مكانة نتنياهو السياسية والأمنية، ربما منها الاعتراف في القدس عاصمة لإسرائيل. عدنا إليكم من جديد. دكتور نريا، يعني هل بالفعل رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو هو سيد الأمن، أم هو سيد الإعلام كما يصفه معارضوه، وبالتالي سوق نفسه بشكل ناجح على أنه أيضا ناجح في السياق الأمني؟ بالعبري في جمله بتقول اللي بتشوفه من هون ما بتشوفه من غير محل. يعني اللي بتقوله لما بتكون انت بالمعارضه ولما بتكون مسؤول بيكون تغيير يعني جذري، لانه اللي بتقوله فيك تقول لي كل اللي بدك، فيك تقول عززها فيكتور ليبرمان هذه العباره ب 2013 قال انه راح يحطم حماس وراح يخرب الدنيا، وشايفين انه اليوم حرب مش حتكون مع حماس، تدخل اسرائيلي على الارض مش رح يكون، لانه سياسته لنتنياهو انه نحن ما بدنا حرب وبدنا نجر حالنا لوضع نكون مسؤولين على 2 مليون فلسطينيين. هذا هو يعني الاساس. لانه اذا كان طلع بس اساس سياسته مثل ما قال بالقرار، اول شيء يعني بناء الهرم هو الاساس هو العلاقه مع امريكا، الحلف اللي بينه وبين امريكا هو الاساس لكل معاطاه نتنياهو مع جيراننا هون. لهالسبب يعني لما بنكون نحن حليفين مع امريكا فينا نحكي اللي عم نقوله على ايران، فينا نحكي اللي عم نقوله عن روسيا وعن سوريا وعن لبنان وعن حزب الله، يعني ما في خوف لانه نحن عارفين انه من ورانا في امريكا. هذا هو الاساس، اساس الهرم. لهالسبب في يقول انه هو مستر امن، بس يعني هو ما كان غير، لو كان واحد غيره كان قال ذات الشيء، يعني ما في تغيير. يعني قال كيسنجر وقتها انه اسرائيل ما لها سياسه خارجيه، في عندها بس سياسه داخليه، وهذا هو الوضع. دكتور عنان، كيف ترى الصورة؟ هل نتنياهو بالفعل يعني سياسي بارع يبدع في انتقاء ربما حلفائه وبالتالي يضمن أمن إسرائيل، أم هو أيضا له رؤية أمنية؟ نعم، طبعا نتنياهو تواجد تحت نقد مستمر بالنسبة لسياسته الأمنية، لأنه نحن نعرف بأنه لا يمكن فصل السياسة الأمنية من السياسة الخارجية لكل الدول، خاصة دولة ديمقراطية، خاصة دولة ديمقراطية مثل إسرائيل تتواجد في صراع دائم منذ عقود، وهي تريد أن تتفادى الدخول والشروع في كل ما يحدث إقليميا، وأن تنأى بنفسها من هذه من انهيار الأمن المتواجد إقليميا. وبالتالي
قضية غزة وقضية الداخل هو جزء من الاستراتيجية الأمنية. أنا أرى بأن نتنياهو لديه رؤية أمنية واضحة هي تحت نقد، لأن المجتمع الإسرائيلي عندما يكون تحت تهديد مباشر مثل الصواريخ التي تأتي من غزة إلى المناطق الجنوبية من البلاد تريد من الجيش الدفاع الإسرائيلي أن ينهي هذا يعني التهديد بشكل مباشر. لأنه القراءة التي جاء بها نتنياهو هي قراءة واسعة جدا، هي ترى صورة عالمية ثم صورة إقليمية. هنالك استراتيجية، أولا المحافظة على السيطرة الأمنية في المناطق غربي نهر الأردن بأيدي قوى الأمن الإسرائيلية، احتواء غزة بقدر الإمكان، وعدم الشروع في حرب مع غزة بقدر الإمكان إلى أن يصل هذا التهديد ربما إلى كاد أن يصل إلى انهيار الردع الإسرائيلي بالكامل أمام غزة، وهذا شيء طبعا يجب الحديث عنه لاحقا، وربما هذه القضية مفتوحة. وكذلك هو ينظر أبعد من ذلك إلى إيران، إخراج إيران من سوريا كقضية أولى ومركزية، ومنع حصول إيران على القنبلة النووية. أريد أن نفصل لاحقا في سياق البرنامج في ما يخص السياسة حيال إيران، حزب الله وكذلك غزة، لكن يعني إذا بدأنا بشكل عام، كيف يقاس النجاح الأمني دكتور نيريا؟ يعني هل هو من ناحية عدد القتلى الأقل؟ هل هو من ناحية المسافة بين المعارك أو الحروب؟ أو من الناحية التي تحدث عنها دكتور وهبي عن مسألة الاستراتيجية، يعني اتباع استراتيجية معينة تضمن في نهاية المطاف الأمن؟ إذا نطلع مثلا على الوضع بسوريا، إسرائيل طلبت من روسيا إبعاد القوات الإيرانية والشبه الإيرانية الموجودة بسوريا. البعد روسيا فهمت انه الوضع راح يكون سبب لانهيار ولا لاندلاع حرب بين اسرائيل وبين سوريا، لا خوف على النظام السوري، مش خوف على القوات الايرانيه والغيرها اللي بتطيع لطهران. بقى ابعدت القوات 80 كيلومتر من الحدود. كان لازم 100 كيلومتر، صارت 80 كيلومتر بس بالشمالي الجولان على 40 كيلومتر. هذا هو يعني الوضع على الارض، يعني طالما هذا موجود، يعني كل وجود غير النظام السوري بهالساحه هو موضوع ضرب وهدف ضرب لاسرائيل. لها سبب يعني كل الجهد الاسرائيلي وضد حزب الله بالجولان، ضد الوجود الايراني بالميليشيات اللي بتكون بسويدة وغيرها من ودرعا وغيرها من المحلات بالجولان. ومن ثاني جهه منع الذخائر والسلاح الايراني الدخول على لبنان عن طريق سوريا. هذا هو الوضع بسوريا. هذا يعني كيف بنحلله؟ هذا هو وضع موجود بذاته، وفهمانين انه من وراءه قاعده ايران. لهالسبب يعني ايران بدلها باصبعه مرتين، مره على القوه النوويه ومره ثانيه على الوجود والتدخل بالساحه بلبنان بسوريا وبغزه. طيب دكتور عنان، يعني بما أننا بدأنا الحديث عن إيران، سياسة نتنياهو كانت بداية التهديد أو يعني التحذير من مسألة تطوير السلاح النووي الإيراني. وصلت المسألة إلى اتفاق، وبعد ذلك إلى انسحاب أمريكي من هذا الاتفاق وعقوبات على إيران، ووجود الآن الأسطول أو حاملة الطائرات يعني بالقرب من المياه في إيران عمليا. هذه السياسة هي جزء من سياسة أمنية عمليا لا يوجد فيها أي مواجهة. نعم طبعا ما ذكرت الآن هي كذلك استراتيجية أمنية أمريكية. نحن نتحدث الآن عن نتنياهو، وبدون أدنى شك إذا راقبنا سياسة نتنياهو أو سلوكه السياسي مع البيت الأبيض ومع السياسة الأمريكية الداخلية من فترة أوباما عندما أبرم هذا الاتفاق مع إيران، قال نتنياهو بالحرف الواحد أن هذا الاتفاق هو اتفاق غير سليم، وفي نهاية الأمر هو سيعطي الفرصة لإيران بالحصول على القنبلة النووية، وكان ضد الاتفاق. طبعا استطاع التأثير على الحوار الداخلي في أمريكا، والآن مع الرئيس ترامب الرئيس الحالي نحن نرى تأثير كبير جدا لهذا الشخص
على سياسة أمريكا الأمنية والسياسية الخارجية إبان ما يحدث في الشرق الأوسط وتحديدا إيران. يعني أن يصل هذا الأسطول ويعبر السويس الآن إلى منطقة الخليج العربي، هذا تهديد مباشر. طائرات B-52 متواجدة الآن في الشرق الأوسط. هنالك تصعيد كلامي، نسمع بومبيو يتحدث يعني بشكل واضح بأنه إيران إذا استهدفت قوات عسكرية أمريكية في المنطقة فسيكون رد مباشر عسكري لطهران. وكذلك يعني لكن نتنياهو يعني هل كان ضامنا أن السياسة الأمريكية ستكون حليفة له؟ يعني لم يأخذ مسألة يعني توجيه ضربة عسكرية قبل ذلك، كان دائما يهدد ويلوح بإمكانيتها، لكنه يبدو أنها لم تكن واردة. يجب أن نذكر بأنه نتنياهو كرئيس حكومة وكوزير دفاع بعث الطائرات العسكرية الإسرائيلية التي استهدفت في أكثر من 200 مرة أهداف إيرانية في سوريا. وهذا نوع من حرب مفتوحة كانت، وكانت أثرت في نهاية الأمر على التواجد الإيراني، إقصاء إيران كما ذكر صديقي لمسافة 80 كيلومتر من الحدود الإسرائيلية. ولكن أبعد من ذلك نحن نرى بداية تراجع الحضور الإيراني والتموضع الإيراني العسكري في سوريا، وهذا يعتبر نجاح هائل لسياسة نتنياهو الأمنية كذلك في سوريا. هل له فقط علاقة بسياسة نتنياهو الأمنية؟ يعني سوريا هي سوريا وبالتالي يعني لها سيادتها على أراضيها، وربما يكون جزء من العلاقات الثنائية بين سوريا أو الاتفاقيات بين سوريا وإيران. إيران تقول إن هناك مستشارين، لم يكن هناك يعني قواعد بالحجم الكبير. هل نسجل هذا فقط لمصلحة نتنياهو أو لا القضية السورية غير يعني شامله. يعني لما تطلع نتنياهو على سوريا اول شيء مع الحرب الداخليه اللي كانت هناك قالوا نحن مش رح نتدخل، رح نشوف شو حيصير على الارض. يعني كان في امكانيه لنتنياهو انه يساعد الجيش السوري الحر حتى يحطم النظام السوري وما عمله. هيدا اول شيء. ثاني شيء بيطلع على الوضع بسوريا وشايف انه في حليف جديد للنظام السوري هو روسيا. يعني صار في محور بين روسيا وايران وسوريا وحزب الله. فلهالسبب لان بيطلع عند نتنياهو بقول شو العمل انه ما فينا نتعامل ضد الاربعه مع بعض. لازم يكون في عندنا حليف. الحليف هو امريكا. لان لما كان اوباما كان الوضع بينه وبين اوباما صعب كثير، لانه اوباما ونتنياهو ما اتفقوا على شيء. واوباما كان شايف انه كان لازم يكون تغيير، بس التغيير كان لازم يكون باسرائيل. يعني هو اللي فتح الابواب لايران واعطاهم 150 مليار دولار على قبل ما تنتهي رئاسته، وراح على المجال للاتفاق النووي اللي كان ضد رايه وفكرته وتحليله لنتنياهو. والحظ انه صار انه دونالد ترامب انتخب كرئيس، وكان وجهه نظره ذات وجهه نظر نتنياهو عن ايران. لانه ايران ما بتهدد بس اسرائيل، ايران بتهدد السعوديه وبتهدد بلاد الخليج وبتهدد حتى اوروبا بتهددها. لهالسبب يعني لازم واحد يتدخل وياخذ ايران يحطها بالقنينه عن جديد. طيب دكتور وهبي، إذا أردنا الانتقال إلى ملف لبنان وتحديدا حزب الله، يعني الحرب الأخيرة مع لبنان كانت عام 2006. بعدها ب3 أعوام تسلم نتنياهو سدة الحكم. كان هناك انتقادات داخلية في إسرائيل على أداء إسرائيل في هذه الحرب، ولم تكن يعني النتيجة محسومة، وكان هناك لجنة تحقيق وما إلى ذلك. سياسة نتنياهو بعد ذلك حيال لبنان وحزب الله، هل عززت الناحية الأمنية؟ هل كانت فيها استراتيجية ذات بعد؟ يعني الآن مسألة سلاح حزب الله داخل لبنان تثير أيضا تساؤلات. يعني كان هناك إجماع، بعد ذلك ليس هناك إجماع على هذا السلاح داخل لبنان. هل هذا جزء من سياسة نتنياهو؟ نعم، نتنياهو يريد أن يمتنع من الشروع في حروب إقليمية في كل الجبهات، كذلك كما في غزة كذلك مع لبنان، خاصة عندما تكون دولة وتعد دولة فاشلة. يعني لبنان تعد دولة فاشلة، فيلد ستيت، دولة ضعيفة لها سيادة عالمية معترف بها، ولكن داخليا هي عمليا تحت سيطرة ميليشيا عسكرية تخضع لأوامر خارجية من إيران. وهذا شيء يعني محسوم يتحدث فيه الشارع اللبناني بشكل واضح، وهذا جزء من نقد داخلي في لبنان، ونتنياهو يعرف ذلك، وهو لا يعول على الضغط
اللبناني السياسي الداخلي ضد حزب الله. هو يريد الامتناع من الحرب، ويريد تجفيف منابع الإرهاب ما تسمى في حزب الله، يعني الدعم الإيراني. الآن الهدف هو ليس حزب الله، الهدف هو إيران، يعني الدولة التي تمول وتساعد وتدعم وتوجه هذا العداء لإسرائيل هي الهدف. وبالتالي ونحن نرى إيران تحت ضائقة عسكرية كبيرة جدا واقتصادية كبيرة جدا، هنالك ضغط من الشارع الإيراني، نرى ونشهد التأثير على الشارع اللبناني. حزب الله الآن في أزمة اقتصادية كبيرة جدا، وهو لا يريد، هو عندما نرى تصريحات حزب الله تعلو من تهديدات وتصعيد كلامي، هذا يريد أن يغطي الضعف الذي هو يعرفه في داخل حزب الله الآن، الذي لا يريد الشروع في حرب. وبالتالي نتنياهو هو ذكي جدا ويقرأ هذا الحوار المبطن، وبالتالي هو يريد أن يجفف منابع حزب الله. طيب دكتور نريا، بما أننا نتحدث بعد عقد على تسلم نتنياهو يعني رئاسة الحكومة على التوالي، ما تحدث به دكتور وهبي تجفيف منابع ربما يعني حزب الله وكذلك الفصائل ربما الفلسطينية وكل ذلك، والنأي بإسرائيل عن الحرب، هل له علاقة أيضا باعتبارات سياسية إسرائيلية عامة؟ أظن آفي بنياهو تحدث عن مسألة أن يعني الخشية من قتل الجنود ووجود عدد كبير من القتلى بات يؤثر في قرارات المسؤولين، هل ترى هذا بالفعل وارد أيضا؟ أنا أفكر غير شيء، يعني لو كان فيها لأن حكومة يسارية من المركز بإسرائيل كانت قامت القيامة بإسرائيل على اللي صار بغزة، بس يعني القوة هيدي حكومة يمنية من اليمين السياسي، والناس يعني انتخبت هالحكومة وفاهمة شو هي سياستها مع حماس. نتنياهو قبل الانتخابات قال انه انا ما بدي اتدخل على الارض بغزة، عملية برية، هذا مفهوم كان، وانتخب الشعب انتخب. يعني سياسته لنتنياهو، يعني في واحد يقول كثير عن نتنياهو، بس نتنياهو هو نطق سياسته، والناس تعرف شو الوضع بكل واحد من البنود، اذا كان هذا حزب الله، اذا كان لبنان مثلا بحزب الله ولبنان مثلا هو حاطط المسؤوليه على لبنان، على الدوله الفاشله، اذا كان حزب الله راح يتحرك، هو قال انه لبنان راح ترجع 30 سنه 40 سنه لورا. هذه يعني التهديد كان تهديد على الدوله اللبنانيه مش على حزب الله. من هذا السياسي طلع على سوريا ذات الشيء، اذا كانوا بتتدخلوا عندنا نحن مش حندخل عندكم، هذا كمان سياسي. يعني لهسه فينا نحن نضرب باللي عم نعمله بسوريا 200 ضربه واكثر من هيك، 5 سنين عم نضرب هيك، واذا كان نحن رح نشوف هيدي مهمه رح نعملها، واذا كان رح نشوف في الجولان انه في وجود حزب الله رح نضربه على الارض. هيدا مفهوم، ولهالسبب يعني مثل ما قال اول شيء انه لازم هالانين ننطر نشوف شو هي الخطه، شو هي صفقه القرن، حتى نفهم شو هو المفهوم الاستراتيجي، المفهوم الامني تبع الامريكان، كيف شايفين امن اسرائيل للعقود اللي جاي. طيب دكتور عنان، يعني نتحدث عن غزه عمليا، يعني قبل اسبوع خرجت اسرائيل وغزه من معركه جديده او من جوله جديده. نتنياهو يقول انه ليس معنيا بحرب، وهو معني فقط او اذا يعني تطلب الأمر فقط يكون في جولات عسكرية بين الطرفين. أولا، ماذا عن قوة الردع الإسرائيلية أمام الفصائل الفلسطينية؟ نعم، الشيء الذي قد تدفع، الثمن الذي قد تدفعه إسرائيل، والثمن الوحيد هو موضوع الردع لسياستها الأمنية، إلا أنه استراتيجيا هي تكسب عالميا وإقليميا من السلوك في غزة وهذا العداء تجاه إسرائيل. يعني الشارع في غزة يريد طبعا فتح الحصار، وهذا حق يعني شرعي لكل مجموعة سكانية وحكومة وإلى ما ذلك، إلا أنه استراتيجيا القراءة الاستراتيجية لنتنياهو تقول منع الحرب، احتواء الحرب، أصابع الاتهام بالمبادرة إلى استخدام القوة هو في الشارع في غزة وتحت حكومة غزة وليس في الجانب الإسرائيلي. إسرائيل تريد أن تحتوي هذا العداء لأنه إسرائيل تريد أن تكسب طبعا تحضير سياسية كبيرة جدا. أولا تريد أن تحافظ على ماء الوجه مع مصر،
ومصر هي المرجعية العربية الآن التي لها علاقة وشيكة ومباشرة مع غزة، وهي تحترم إسرائيل كسياسة أمنية وسياسية، تحترم المرجعية المصرية في كل ما يتعلق في الحلول في غزة، وهي تعرف بأنه هذا ليس حل يعني مؤقت، هذا سيستمر، ستكون هنالك مشاكل ومصر لها أهمية. وكذلك مع العالم العربي الذي بدأ في التطبيع عمليا مع إسرائيل، إبان صفقة كبيرة جدا، صفقة استراتيجية ووضع حل للقضية الفلسطينية، وحتى لها اسم، هنالك ما يسمى بفلسطين الجديدة. هذه وفق التسريبات وإلى ما ذلك. ربما هي طبعا ربما هذه تسريبات إعلامية لفحص يعني جس النبض، ولكن السياسة هي واضحة. وبالتالي غزة لو أخذنا المرة الأخيرة 1000 صاروخ يطلق إلى إسرائيل، يعني لو أخذنا عدد القتلى إن كان في إسرائيل وكان في غزة، وطبعا نحن نأسف على كل من يموت في هذه الحروب، ولكن الأعداد ضئيلة جدا، أعداد قليلة جدا مقارنة مع الإمكانية لخوض معركة برية التي قد تأتي بدمار كبير جدا وبنسف دماء. فلا شك بأنه هنا أراد نتنياهو أن يبقي السيف الإسرائيلي داخل الغمد وأن يمتنع من عملية عسكرية. طيب، في المسار السياسي دكتور وهبي تحدث عن أن هناك مكاسب سياسية على صعيد ربما العلاقات مع مصر، مع الدول العربية قبيل عرض صفقة القرن. ماذا عن السلطة الفلسطينية؟ يعني نتنياهو يمتنع عن ضرب حماس بقوة في نهاية المطاف، ولكن السلطة الفلسطينية أيضا ضعيفة. هذا التناقض، من جهة عم بيقاصص السلطة الفلسطينية بياخذ منها مصاري، بيخصم منها الأموال اللي عم بيعطوها لعائلات المسجونين، ومن عم بيعطي قطر إمكانية أنه تجيب الكاش وتدفع لحماس. يعني هي هو عم يدفع الناس اللي عم يضربوا صواريخ على إسرائيل، وهذا هو التناقض بالسياسي. بس هو التناقض في تعايش معه، مثل ما قال الزميل انه اول شيء يعني اطلقوا اكثر من 700 صاروخ على اسرائيل، والخسائر كانت قليله كثير، يعني مع كل الاسف على كل واحد اللي بيموت. يعني تطلع على لو كان مثلا مدفعيه ضربت 1000 مره على اهداف بغزه، كان على 1000 و2000 ميت، من اكثر من هيك. بس يعني لهالسبب يعني هذا في احتواء للازمه. يعني فينا نعيش من ازمه لازمه بلا حل سياسي، لانه الحل السياسي من طرفه لنتنياهو هو منع اندماج الضفه مع غزه حتى ما يكون اثنيناتهم سوا، وبقى بيكون في هيدي بتكون معادله لابتداء المسيره السلميه، المفاوضات على حل القضيه الفلسطينيه بين الفلسطينيين. طيب دكتور وهبي، يعني يتهم نتنياهو في بعض الأروقة حتى الحليفة معه من جانب بعض الوزراء في شركائه الائتلافيين بأنه ينفرد بالقرارات وبالاطلاع على القضايا الأمنية تحديدا، في يعني لا يطلع المجلس الوزاري المصغر على كل التفاصيل. وهذا شهدناه ليس فقط في الجولة الأخيرة وإنما أيضا في الحرب السابقة على غزة عام 2014. هل بالفعل يعني هو يريد الاستفراد بهذه الناحية؟ هل هذه هي سياسته؟ هل هو يريد أن يقطف الثمار لوحده؟ كيف تفسر يعني هذه النقطة؟ طبعا نتنياهو الآن يعني يولى بتشكيل الحكومة الخامسة، وهذه فترة خامسة. وطبعا نحن نعرف أن الرؤساء بعد هذه السنين من الحكم هنالك نوع من يميل أكثر إلى أن يكون مركزي أكثر في القرارات، وأن يأخذ أقل برأي الآخرين. وبشكل طبيعي نحن نعرف بأنه لنتنياهو حضور في داخل الليكود وكذلك في داخل الحكومة اليمينية المشكلة الآن العتيدة الإسرائيلية، كشخصية معترف بنجاحاتها سياسيا وكذلك اقتصاديا والآن أمنيا. وكان هذا التاج الأمني هذا كان أهم جدا له من أجل مركزه في داخل هذا المحيط السياسي. هنالك نقد كبير على استفراده بالقرارات في بعض الأحيان، إلا أنه في نهاية الأمر
الأمر لم نسمع هذه الأصوات من داخل المجلس الأمني المصغر، يعني هذا يسمى الفورم أو الهيئة المشكلة من 9 أشخاص أو 8 أشخاص عادة من داخل يعني الحزب. في عهد نفتالي بنت كان هناك رشق على الأقل كلامي. كانت المشكلة يعني التسريبات من داخل كان رشق، لأنه انتبهي من أنا جاء الرشق بهذه الاتهامات من الجانب اليميني وليس من الجانب اليساري. هذا يقول بأن نتنياهو متزن بقراراته، وهنالك من كان يريد أن يأخذ أكثر تطرفا لاستخدام القوة بدلا من طبعا احتواء الأزمة. طيب دكتور نيريا، باختصار أدركنا الوقت، هل تظن أو تعتقد بأن الملفات القضائية التي يواجهها رئيس الوزراء تؤثر في أدائه السياسي والأمني؟ أنا أفكر أنه أول شيء الملفات مش رح تتغير. في عندنا التهديدات القريبة والتهديدات البعيدة. التهديدات القريبة حزب الله أولا والحماس رح تضل معنا بالحكومة الجاية، والتهديدات البعيدة إيران رح تضل كمان معنا بالحكومة الجاية. يعني مش ما في شيء رح يتغير. رح نشوف بس كيف رح يكون الاحتواء. هل نحن رح نكون اللي رح نبلش بالقضية، ما رح نكون اللي رح يكون. أشكرك جزيل الشكر دكتور جاك نيريا العقيد السابق في الاستخبارات العسكرية، دكتور عنان وهبي مستشار الأمن القومي في إسرائيل. شكرا جزيلا لكما. مشاهدينا، وصلنا إلى ختام هذه الحلقة من سياسات داخلية. حلقة أخرى وموضوع آخر في الأسبوع المقبل بإذن الله. إلى اللقاء.